بالنسبة للنساء راه درت لكم اميره العرب، ودرت لكم اميره العرب rose privé. هادو غيكونوا فابور ان شاء الله، فابور غيكونوا فابور ان شاء الله، فابور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعي الكرام، حياكم الله من جديد ومرحبا بكم في بيت الفخامة مع ابو معاوية. اخواني واخواتي لكم مني كل الاحترام والتقدير، مرحبا بكم من جديد في بيت الفخامة مع الاخ ديالكم ابو معاوية. جيت لكم فيديو جديد ان شاء الله على العطور اللي كنتو سولتوني عليهم Geparlys، ان شاء الله راه كاينين وباقي غادي ننزل مازال اشكال اخرين منهم. المهم بالنسبة راكم عارفين شوية الصداع في السوق، ولكن حيت ما يمكن، حيت ضروري يكون شوية الصداع انا كاين في السوق، وحتى بالنسبة للوقت ما كيسمحش فين غادي ندير فيه الفيديو. راه كنت كنتسنى سبحان الله في شي وقت فاش يجي، ولكن قدر الله ما شاء فعل، بقيت كنتسنى ما كاينش الوقت، كيجيو عندي الناس كيخرجوا ما كاينش كيفاش ندير. لهذا غادي ندير هذا الفيديو هذا خفيف بناء على الطلب ديال بعض الاخوة اللي ما كاينينش في كازا. مازال الاخوة اللي حدايا كيجيو عندي راه كياخذوا. بانوا لي هاد الدفعة هذه ديال Geparlys قربت تقادا، وانا باقي ما عرفتهاش عندكم في الفيديو بالتفصيل، حيت راه قربت تسالي، وكاين منهم بعض les articles اللي هما سالاو، وكاين اللي فيهم اللي قرب يسالي. لهذا الاخوة تيقولوا لي راه حنا بغينا نتقداو، ولكن راه باقي ما عرفناش شنو هو عندك، دير لنا شي فيديو. المهم غادي ندير لكم فيديو ان شاء الله يكون خفيف، بقاو معايا ان شاء الله حتى الاخر. وبالنسبة للمفاجاه اللي كنت قلت لكم، عندنا ان شاء الله واحد المفاجاة اللي هي مسابقة، غنديروا مسابقة ان شاء الله في القناة بيت الفخامة او قصر الفخامة. دائما كيقلب على التميز وتيقلب على شي حاجة اللي تكون جديدة وتكون مختلفة. لهذا قررت ندير لكم مسابقة. المسابقة شنو فيها؟ المسابقة بسيطة، المسابقة هي كل واحد اللي غيدير في التعليق الاسم ديالو، وغتكون قرعه، غتكون قرعه، والاعلان عن الفائز غيكون غادي يكون قدامكم شي ان شاء الله ملي غنديروا هذيك القرعة ياك، والسحب غادي يكون قدامكم ان شاء الله، وديك الساعة غادي نعلنوا على الفائز. عندنا غيكون فائز من الرجال وفائز من النساء، غيكونوا النساء والرجال. بالنسبة للنساء راه درت لكم اميره العرب، ودرت لكم اميره العرب rose privé. هادو غيكونوا فابور ان شاء الله، فابور. ودرت لكم حتى هذا العطر هذا ديال بارز، انا خيرتكم، ودرت لكم عطر عجيب، ودرت لكم عطر غالياتي. دابا هنايا خيرتكم اشنا هو اللي غادي يختار كل واحد، اشنا هو غادي يبغي، اللي غيجي فيه زعما القرعة او اللي غيجي فيه السحب. ديك الساعة ملي غيتواصل معايا غيقول لي بغيت هذه ولا هذه ولا هذه. المهم انا بغيتش نشتتكم بزاف. المهم عندنا اميرات وعندنا هذا. وبالنسبة للرجال غيكون عندنا عطر نقيب، وغيكون عندنا عطر قناص، وغيكون عندنا عطر بورتونيرو اللي حتى هو دخلناه، وغيكون عندنا العطر الرابع باش يجي داكشي بحال بحال. العطر الرابع غادي نديرو Tuscan Leather. Tuscan Leather ماشي مشكل، انايا الا بغى شي واحد شي عطر بحال هادو راه حتى هو راه ماشي مشكل. غادي يكون ان شاء الله الدفع قصد لكم زعما المسابقة حتى التوصيل مجانا، حتى التوصيل مجانا. اللي غادي يربح غيوصل الحمد لله العطر مجانا. كما قلت لكم عندنا هنا الاميرات باش نعاود نذكر، الاميرات وعندنا عجيب غالياتي وعندنا بارز. وبالنسبة للرجال عندنا نقيب، عندنا قناص، عندنا غواص، عندنا بورتونيرول. هادو بالنسبة للعطور الرجاليه. وكما قلت لكم التوصيل بالمجان، اللي عليك هو ان في التعليق غتخلي الاسم ديالك. حنا غنديروا 3 ايام، واليوم الرابع هو ديال السحب، غنديروا 3 ايام، حيت كاين اللي ما غيتفرجش في الفيديو النهار الاول او النهار الثاني، ولا انايا ربما غادي ننزلوا اللي غادي ندير الفيديو اليوم ما غنزلوش الغدا، لهذا غنخليو 3 ايام ديال المدة. النهار الرابع غيكون السحب، متفقين؟ لهذا بقاو رادين البال مع الفيديو اللي غيكون من وراء هذه ان شاء الله، هو اللي غيكون فيه السحب باذن الله. غادي نديروا ديك الساعة القرعة، وغادي نشوفوا كل واحد شكون هو اللي غيقدر لي الله هاد الهدية هذه في هذه المسابقة بالنسبة للنساء تو للرجال. وإلا عجبكم شي ان شاء الله، عجبتكم هذه الفكرة هذه، راه غادي نزيدوا ان شاء الله ندير لكم مسابقات اخرى. لهذا غادي نتوكلوا على الله عز وجل، وغادي نبدا معكم بالعطور الرائعة من شركة Geparlys. عندنا عطر Parade Nuit، عطر Parade Nuit، عطر رائع من ال collection ديال Les Infinis Paris. عطر رائع صراحة. هذا العطر هذا انا ما عنديش الوقت، ولكن غادي نحاول. المهم هذا العطر هذا، عطر رائع جدا. Paragui هو على خطى عطر برادا ميلانو، قريب من عطر برادا ميلانو. عطر رائع، كتجي العبوه ديالو في هذا الشكل هذا، ال cape انيق رائع مغناطيسي، collection رائعه. عطر كما قلت لكم فيه شوية حمضيات مع جوز الطيب، وايضا فيه قهوه، ولكن هذيك القهوة اللي ما كتكونش مطبوخه. صراحة عطر رائع. الثمن ديالو حاليا 450 درهم. هاد collection Privé راه زيد من عند الاخرين، الثمن ديالو حاليا 450 درهم. عندنا Black Sweet، Black Sweet حتى هو من هاد ال collection هادو ديال les infinis، عطر رائع ايضا. عطر صراحة رائع. هذا العطر هذا تقريبا على خط العطر الرائع من Guerlain Cuir Beluga. عطر رائع كما كتشوفوا، ال cape ديالو انيق، العبوه انيقه شفافة. عطر صراحة رائع جدا، كيجي في السعة ديال 100 ml. عطر كنشوفوا انه فيه الفانيليا واضحة، بذور تونكا، وكاين نوطه ديال خشب الارز. المهم نوطه الفانيليا رائعة في هذا العطر هذا، خلات هذا العطر هذه يكون جميل جدا. ما بغيتش نرش انا اصلا حيت شوية راه ضاربني البرد، لهذا كنخدم غير الانف ديالي لا ما. المهم هذا العطر هذا عطر رائع جدا كما قلت لكم، فانيليا وبذور تونكا وخشب الارز. عندنا العطر الرائع ايضا النسائي، عطر Miss Guilty. هاد Miss Guilty هذا عطر رائع نسائي على خطى العطور ديال نارسيسو رودريغيز. نقدر نقول لكم poudré، نقدر نقول لكم For Her. فيه زهرة العسل، فيه مسك الروم، فيه الياسمين، السوسن مع المسك. عطر رائع جدا. بالنسبة للاثمنه هادو قلت لكم 450 درهم. بالنسبة ل Miss Guilty وهاد الانواع الاخرين غندير فيهم اثمنه حتى هما جد مناسبة بحال هادو. هاد العطور هادو تيبقى Miss Guilty 250 درهم، 250 درهم ثمن جد مناسب. غادي نمشيو للعطر الرائع ايضا المحبوب الهوات اللي هو Idôle La Nuit، العطر الرائع المعروف Idôle La Nuit، بديل او افضل بديل ل Dior Homme Intense by جيبا by Dior، العطر الرائع جدا Dior Homme Intense. ملي كنتكلموا على ال iris، قنبلة ديال الفواحان ديال ال iris، الخزامه، الكمثري مع نجيل الهند، صراحة عطر رائع جدا، الاداء ديالو جبار، فواحان هائل، عطر صراحة رائع يستحق التجربة. والثمن ديالو حاليا في بيت الفخامة عطر جد رائع، الثمن ديالو حاليا 250 درهم، الثمن ديالو 250 درهم، ثمن جد مناسب. هاد العطور هادو كما قلت لكم عطور رائعة، عطور كتستحق التجربة. اللي مجربينهم راه غيقولوا لي ان هاد الثمن هذا راه ثمن جد مناسب، وغيعرفوا علاش كنتكلم على العطر انه رائع جدا. عندنا Yes I Am the King Noir d'Orient، حتى هو في اللون الازرق، هو بديل او كيحاكي عطر Dolce and Gabbana ليل ساطع، عطر رائع، البرغاموت مع الهيل مع الورد، يعطينا الكشمير ايضا مع جوز الطيب، وما نساوش المسك مع العنبر اللي كي يعطي لهذا العطر هذا جمالية وروعه لا توصف. عطر رائع جدا. الثمن ديال Yes I Am the King Noir d'Orient حاليا 270 درهم، ثمن جد مناسب، غير 270 درهم. بالنسبة للمسابقه كما قلت لكم اخواني، المسابقة راه غادي تبدا ان شاء الله ملي غنزل هذا الفيديو هي غتبدا. باش نذكركم كل واحد يدير في التعليق الاسم ديالو باش ملي غيكون السحب ديك الساعة، وعا باش اللي غيعرف الاسم ديالو غيتواصل معايا ديك الساعة، غنقول لكم فين، واش في الانستغرام ولا في الفيس، ويرسل لي المعلومات ديالو ورسل ليه الهدية ديالو من طبيعة الحال بالمجان، حتى التوصيل بالمجان. بيت الفخامة راه دائما تيقلب على التميز وعلى عندنا عطر Yes I Am the King Le Parfum. هذا العطر هذا الرائع ما يحتاجش نتكلم عليه لان العطر بادي الرائع، ال Bleu de Chanel، العطر المعروف الرائع، عطر في جوز الطيب مع الليمون مع اللافندر، مع اللبان ونجيل الهند والتونكا وقليل من ال iris. هذا العطر هذا بديل ديال Bleu de Chanel Le Parfum. عندنا العطر الثاني Yes I Am the King Legend. Yes I Am the King Legend عطر حتى هو رائع جدا. هذا العطر هذا كيجمع ما بين Dior Sauvage و Bleu de Chanel، عطر رائع. Yes، ايام دو كاين Bleu Parfum، الثمن ديالو راه جد مناسب حتى هو في بيت الفخامه. الثمن ديالو حاليا 280 درهم، le parfum 280 درهم. بالنسبة ل Yes ايام دو كاين Légende، حتى هو ثمن جد مناسب في بيت الفخامه، الثمن ديالو 270 درهم، 270 درهم. غادي نمشيو للعطر الرائع ايضا Bois d'Iris، العطر المعروف واللي عنده اقبال كبير في الشركة ديال Geparlys، العطر اللي بزاف ديال الناس كيتكلموا عليه، Bois d'Iris. ها هو العطر الرائع. هذا العطر هذا تقريبا كيحاكي عطر Tuscan Leather من Tuscan Leather by Tom Ford، ولكن كاين واحد الفرق بسيط صراحه. هذا العطر هذا اللي كيخليه رائع، فيه الفلفل الوردي وكنشوفوا نوتة العنبر واضحة ايضا مع شوية فانيليا بواحد الدقة محطوطة مع الجلد والسوسن، كيعطيونا هذا العطر الرائع Bois d'Iris. الثمن ديال العطر Bois d'Iris حاليا في بيت الفخامة ثمن جد مناسب، 240 درهم. Bois d'Iris الثمن فيه جد مناسب، 240 درهم. غادي نمشيو للعطر الرائع ايضا، العطر اللي نسائي حتى هو. الثمن ديالو حاليا ديال Bois الثمن ديالو حاليا رائع، تقريبا البديل ديال Good Girl، عطر رائع جدا. الثمن ديالو حاليا في بيت الفخامة 250 درهم، عطر رائع وممتاز جدا. عندنا عطر Cybèle، عطر Cybèle عطر رائع جدا، هو بديل او كيحاكي عطر Sí by Armani، هو للنساء، كيجي في هذه العبوه الانيقه. صراحة عطر يستحق التجربه، عطر ممتاز جدا للنساء اللي كيبغيو العطور الرائعة من الشركات العالميه. كاين هذا العطر Cybèle من Geparlys، الثمن ديالو حتى هو حاليا 250 درهم، 250 درهم، ثمن رائع في بيت الفخامه. عندنا عطر Absolute Innocence، Absolute Innocence، عطر رائع حتى هو من Geparlys، عطر انثوي، عطر ممتاز من النوطات ديالو الرائعه. عطر هو فاكهي حلو، يخلي الاجواء ديالك تكون رائعة والناس اللي حداك يحسوا بالارتياح، والثمن ديالو حتى هو 250 درهم. عندنا هذا العطر هذا الرائع حتى هو Cherry Dolce، Cherry Dolce. هاد العطور هادو راه تباعوا منهم كميه، سبحان الله، غير باش نكونوا متفقين، راه تباعوا منهم كميه، ولكن الله المستعان، ما قدرش الله باش غادي نحطوا من قبل، ما كانش عندي الوقت، لهذا راه تباعوا فيهم كميه، راه بقات عندي فيهم غير شي حاجة قليله، ولكن غنعاودوا نجيبوهم ان شاء الله، غنعاودوا نجيبوهم باذن الله. وكاين شي article ات اللي مشاو بحال فهاد les infinis هادو، كان عندي كان فيهم هذاك واحد l'article اللي هو تقريبا بديل ديال Bois d'Argent من Dior، Bois d'Argent العطر المعروف الرائع. عندنا Cherry Dolce كتجي في هذا الشكل هذا، هانتوما راه غير النساء. بالنسبة للعبوه ديالو راه انيقه جدا وممتازه، وحتى العطر، حتى بالنسبة للعطر راه كيبقى عطر رائع جدا. صراحة هذا العطر هذا احسن بديل ل Burberry Her او قريب من عطر Burberry Her، يحاكي Burberry Her لواحد الدرجة بزاف. عطر حلو رائع، فاكهي، عطر انثوي، عطر sweetie. هذا العطر هذا الثمن ديالو حاليا حتى هو 250 درهم، ثمن جد مناسب في الفخامه. المهم ما تنساوش على بالنسبة للهديه، اللي بغى يشارك معنا في المسابقة ما ينساش الاسم ديالو. واه عرفتي طلعوا لي واحد les notes زوينين في هذا العطر هذا، خلاوني نرجع ليه. عطر فيه الفراوله واضحه، Cherry Délice هذا العطر هذا، والياسمين مع البنفسج. شو راه مشيت ورجعت ليه كتبه حيت كنزرب والوقت ما بقاش، ولكن ومع الكمثاري والفانيليا والباتشولي الرائع. هذا العطر هذا عطر رائع صراحه، عقلوا على هذا العطر هذا، راه عطر رائع جدا. عندنا L'Oriental، L'Oriental عطر رائع، هو بديل ديال L'Oriental White Edition، البديل ديال لاكوست، عطر رائع جدا، عطر صيفي، اللون ديالو كيوحي لك انه الصيف، يوحي على الانتعاش، يوحي على الجو يكون هادئ، عطر رائع جدا. عندنا عطر Sculpture Nikos، هذا العطر هذا حتى هو صيفي، فيه حمضيات، عطر رائع جدا. في المقدمة ديال العطر، يخليك تحس ان الجو صيفي او بالصيف دخل، ولو ان حنا في فصل الربيع يتلبس هذا العطر هذا بارتياح. هو العطر ماشي من العطور الجديده، هو عطر الاخوة اللي كيعرفوا متبعين الاحداث غيعرفوا ان هذا العطر هذا راه عطر قديم، تقريبا تم الاصدار ديالو في التسعينات، ولكن باقي عنده الصيت. لهذا كيدل على ان هذا العطر هذا Sculpture من العطور الرائعة شو الممتازة واللي كلشي كيسول عليه، وحتى في السوق في بعض الاوقات ما كيبقاش. راه غير باش تعرفوا، راه باش نوفروا لكم هاد العطور هادو، راه كانوا كيسولوا عليهم الناس بزاف واحد المدة هادي. وانا كنت كنقول لكم راه كيجيو عندي، راه ماشي اول مره، راه هاد العطور ديال G Paris او ال designer راه كيجيو عندي، ولكن ما كيكونش عندي الوقت فين نحطهم، كتكون فيهم كمية غير قليله وتيخرجوا. بحال دابا هادو راه شي article ات منهم ما بقاوش قبل ما ننزلهم. لهذا حاولت نشارك معكم في اقرب وقت هاد العطور هادو قبل حتى هما ما يبقاوش، وبحال ما درت والو، حيت ذكرتهم معاكم في القناة انني غادي ننزلهم، والا ما نزلتهمش راه بحال ما درت والو. لهذا خليت هاد البركة هادي باش نشاركها مع الاخوة ديالي اللي كيحبونا وكنحبوهم في الله، واللهم لك الحمد. اما الناس الله يهديهم اللي كيبغيو لينا الضرر وكيبغيو لينا، راه الله يهديهم. هذا الشيء اللي غادي نقول لهم بالنسبة للناس الله يهديهم اللي انا ما خاصكمش تحاربوني، غير باش تعرفوا، بالعكس انا خاصكم تدعيو معايا وتشكروني. علاش؟ لانني كنبين لكم شي امور اللي هي كانت غايبة عليكم، هذا من فضل الله عز وجل. وكنوريكم العطور، ماشي كنوريكم، نتوما كتشوفوا وكتاخذوا حتى اشنا هما العطور اللي كاينين في السوق اللي خاصكم تجيبوا. وماشي مشكل في المنافسه، راه كاينين اخوه الحمد لله اللي كينافسوني وبشرف الحمد لله، وبالعكس وكنتواصلوا وتيقول لك راه كنشوفوك الحمد لله فاش كتنزل الفيديو، راه بعض العطور كيجينا عليهم الطلب، لان كل واحد وال client ديالو. غير بنادم خاصو يفهم هذه النقطه، كل واحد وال client ديالو. انا فاش كيشوف شي واحد من ال client ديالي شي حاجة في شي بلاصة كيصيفط لي تيقول لي هذه واش غتجيبها، تنقول لي ايه نجيبها. اذا انا خاصني نشكر هذاك السيد اللي كيدير الاشهار لهذاك المنتوج، ماشي نجي ضده ونعاندو ونبغي نقتلو ونبغي حشومه، والله الا حشومه، الله المستعان. ولكن الله يهديكم، انا عارف العقل شوية صغير، هذاك الشيء علاش، والله هذاك الشيء علاش. المهم الله المستعان. المهم الاخوة ديالي التجار على راسي وعينيا اللي كيشاركوا معايا حتى هما المواضيع ديالهم، وعارفين هذا الامر ديال انني فاش كندير شي اشهار لشي حاجة الحمد لله كيولي عليها الطلب، وهذا من فضل الله عز وجل. لهذا الاخرين اللي كيبغيو لي الضرر صراحة خاصهم حتى هما يكونوا صراحة زعما كيدعيو معايا، ماشي يبغيو لي سميتو الحوايج الخايبه، خاصهم يدعيو معايا. علاش؟ لانني شي حوايج ما كيكونوش في راسهم، ولكن ملي كيشوفوهم عندي غيجيبوهم ان شاء الله وغيترزقوا فيهم، وكلشي غيبيع ويشري وكلشي يدير اثمنه زوينة، واللهم لك الحمد. هذا الشيء هذا اللي بغينا. ولكن بعض الناس راه الله يهديهم، راه ياخذوا لك ال style ديالك، ياخذوا لك طريقتك كيفاش كدير، ياخذوا لك les produits كلشي، وفوق هذا الشيء هذا يسبوك ويظلموك ويرجعوك حتى هو الغشاش حتى هو. لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة الا بالله. عندنا عطر Cèdre Bleu من G Paris، العطر الرائع، الشركة ديال G Paris اللي كدير حتى هي بدائل اشهر العطور العالميه. هذا العطر هذا عطر رائع، هو بديل Erba Pura من Xerjoff، عطر رائع، عطر هو للجنسين، والثمن ديالو حاليا في بيت الفخامة بديل ديال Erba Pura راه معروفة ما يحتاج غادي نتكلموا عليها، والثمن ديالو حاليا في بيت الفخامة راه ثمن جد مناسب. Cèdre Bleu ب 200 درهم، Cèdre Bleu ب 200 درهم، ثمن فيه جد مناسب. اخواني واخواتي راه حاولت باش نزرب الفيديو باش ما يجيش طويل، لهذا باقي مازال ان شاء الله عروض اخرى. راه هذا الفيديو هذا غير باش تعرفوا هاد الاثمنه اللي درت هنا راه ديال التخفيض، هاد الاثمنه اللي درت راه ديال التخفيض، بديتها بالتخفيض في العطور ديال G Paris حتى هما ان شاء الله باش كلشي يتعطر وكلشي يبقى على خاطرو. بالنسبة للمسابقه بقاو معنا في الموعد ان شاء الله، وكل واحد كما قلت لكم يكتب الاسم ديالو، وانتظروا معنا يوم ديال السحب باش نسحبوا فيه الاسماء ويكون عندنا الفائزين. غيكون عندنا فائز من النساء وفائز من الرجال. اخواني واخواتي لكم مني كل الاحترام والتقدير، ومرحبا بكم في قصر الفخامه. وما تنساوش تشاركوا معنا بالطبع الى عجبكم الفيديو، ولا شك انه غادي يعجبكم باذن الله. شاركوا معنا ان شاء الله، والرابط ديال الانستغرام هو اللي بغى يدخل عندنا يدخل، والفيس. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.